سلام الخوت، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ سلام الخوت، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ واش راكم مبروكه والصحيحه والسلامة يا ربي. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة يا ربي، وباش ما كتمناو يا ربي. كل واحد اللي مريض الله يشافيه، واللي مات الله يرحمه، ويا ربي تشافي الجميع يا ربي. المهم الخوت، شحال هادي ما درت معكم شي فيديو، وبغيت اليوم ندير معكم فيديو ونشارك معكم الحويجات اللي شريت بالمناسبة ديال رمضان. المهم انا نقطع وغندور لكم الكاميرا وغنشارك معكم السخيره اللي تقديت في رمضان. وكل نهار تناخذوا حاجه، ماشي ضرورة راه هاد التقديه اللي تقدينا راه هاد المقديه كاملة راه غادي غدوز لنا رمضان، ولكن مهم كل نهار كنجيبوا شي حاجة اللي تخصنا، لا من الخضرة ولا من شي حاجة بحال داكشي المملحات وداكشي. انا راه ما درت لا شباكيه لا والو، لان حنا داكشي ديال الحلويات ما كنستعملوش في رمضان، كنبغيو الحاجة الصحية. وحتى داكشي ديال ال congélateur ما كنستعملوش بزاف، وشي حوايج كنديرهم وما كنشاركهمش صراحه، ولكن بحال داكشي اللي كنوجد في ال congélateur وصافي. ماشي اما ملي كنبغيو شي حاجة كنصايبها في ديك الساعات، ما كنوجدش داكشي في الفريغو. المهم الصفوف باقا ما كملتو، يعني عندي شوية حيت الصفوف ما كنستهلكوش في رمضان، يعني كتبقاي تاخدي جوج معيلقات في السحور. المهم ان شاء الله بقى يومين رمضان، غدا ان شاء الله ولا سميتو غادي نكمل التنقية ديالو باش نحمرو، باش نديه كامل يتطحن عند الطحان. وما درتش كتير، شريت كل حاجة منها نص كيلو، وبعد الحاجات اللي خديت منها كيلو صافي. هادشي اللي كاين اخوتي. هانتو الخوت، هاد التقديه ديالي اللي شريت، وراه هذا التمر عاد خديناه والخضار. ودابا المهم خدينا داكشي اللي كيتحتاج، واخا ماشي كلشي، المهم من القهوة من داك المسائل الاخرى. المهم ها هما كلشي هنايا تقديه. هنا راه الفرص عاد خديت 5 كيلو، راه كان بديت فيها، وهادو عاود جبناهم باش هذا الفورص وهذا الفينو، هذا الفينو. وهنا عندي التقديه كامله. المهم انا غنشاركها معكم وتشوفوا شنو شريت. المهم الخوت، هاد سميتهم وجدتهم، تشاهم الدراري وصايبتهم لهم. هادو راه بالرز والخضر كاملة، les épinards وكلشي. انا اكثرية كنخلط الخضر كاملة، عاد نقليهم، ما نديروش في الفران، مرة كنقليهم مرة لا. قلت لكم هذا الفورص ها هو خديته، وهذا السميد فينو. خديت ليهم هذا رايبي. خلاص هادو الدراري ما كيقدروش يصبروا، حليت وعطيتهم جويجات. وهنا خديت هاد السنيده كتحتاج بحال دابا كتسر داك حتى هي تحلات. خديت جوج ديال القهوة، السكر خديت 3 ديال السكر وسنيده. الحلاوة حنا راه كنتفاداوها صراحة، ولا المهم هذه ديال الشهر باش ما نبقاوش كل مرة غادا ل l'épicerie. هادو جوج ديال الزبدة ها هما، جوج ديال القهوة، حك مطيشه عيشه، حك ديال العسل مزيان، لان راه فيا ما نصايب العسل وغنصايبو ان شاء الله، ولكن عيله احتاجينا لشي حاجة. اما حنا ما تناكلوش داك الشيء سميتو، كنا كنخافوا من السكر وداك الشيء. المهم هذا عسل مزيان. الحليب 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 خدينا هادو. confiture ها هو ديال التوت جوج. الحليب مازال نحتاجوه. وخدينا جافيل والزيت 3 لتر. ونسكافيه والشوكولاط للدراري واتاي اتاي اتاي 3 الباكيات اتاي، كاين هذا وكاين هذا. حقيقة انا تجابوا لي الراجل، انا ما مشيتش معاه اللي تقدى. Uni، déjà عندي واحد يلاه حليتو البارح. سباكيتي جوج، باقا لي واحد المكرونه عاد خديتها، الشعرية والمكرونه، وباقا لي وحده في البلاكار. المهم اخوتي هادشي اللي كاين، هادشي اللي تقدينا دابا. وكل مرة شنو كنجيبو، يعني كاين مازال كتحتاجي الورقة، كتحتاجي مازال خاصني شامبينيو، خاصني بزاف ديال الحاجات، طون، خاصني بزاف ديال الحاجات. المهم هادشي الضروريات، هادشي الضروريات اللي كيتحتاج. كل مرة كتسالك شي حاجة، واخا l'épicerie حدانا ولكن كل مرة كتسالك شي حاجة. المهم هادشي الضروريات خدينا هادشي بعدا، وديك الساعات عاد نعاود ناخذ داكشي اللي كيتحتاج ديال الشهيوات وديال، وحنا راه داكشي الحلويات وداكشي ما عندناش معاه، داكشي اللي صحي اللي كنبغيو ناكلوه. وهادشي اللي كاين اخوتي، وبسلامه عليكم هاد الساعة. ونسيت نوريكم هادو باش لا احتاجيتهم لشي حاجة. تا هما هاد كيديروا 5 دراهم الوحدة. المهم ها هي التقضيه، ها هي جافيل. ولاني ها انتو خوتي راه ما كنديرش انا الزيت بزاف، ها كنقليها غير واحد شوية ديال الزيت صافي. داك شوية ديال نص كاس اللي كندير في الاول باش كنقلي، كنقلي حتى صافي كنحيد، يعني ما كنقليش كنعوم في الزيوتات وداكشي. ها هما شو المقله ما فيهاش الزيت بزاف، هادو الاخرانيين اللي بقاو عندي. ها هما هانتوما خوتي معمرين بالروز والخضره والفلفله والفرماج وكلشي، كاع الخضرة، كاع الخضرة درتها في صدر الدجاج وكلشي، راه كيجيو واعرين. ها شوفوا مزيان، انا ما بغيتش ندير ديك الشعرية الصينية، درت الروز مع ان ما سلقتوش بزاف، غير الروز العادي ماشي حتى الروز glacé. كيجيو مقرملين، ها جاو واعرين هادو مقليين، لان مرات كنديرهم غير في الفران. خوتي كسيكسو بالخضره ما شهيتكم فيه.